Et voilà, je sais pas vous mais انا هكا je suis prête à conquérir le monde. مستعده انني ما عرفت شنو غندير ملي كنكون مقاده. بون جو سي با واش نتوما فحالي مي مع الخدمه في الدار كتلف وما كتلقاش الوقت لراسك. دوكو لو سكري ديالي واخا دابا راني معطله مي ملي تفيقوا بدلوا حوايجكم قادوا شعركم وداكشي كامل. اي دايوغ سي سكو انا جو فيغ دابا. دونك غادي ندير بوز pour aller prendre soin de moi. نتوما معايا. هاي الو لي شي جيسبر تكونوا لاباس. غنتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله هاد النهار. عرفتي راسي كل مورا الهاب اي مشكل الا ما كانش وجهي مقاد مزيان وما شفتش راسي في المرايه وقلت واو تبارك الله عليك شحال غزاله على راسي انا ما كنكونش مزيان تيكون مورا الهاب. دونك اول حاجه اللي قلت غادي نبدا بها هاد النهار سي غادي ندير مكياج معكم وغادي نوريكم واحد المكياج سهل اللي كنتمنى ما يكونش خاصو لي برودوي بزاف حيت انا كنقول ما خاصوش لي برودوي بزاف ولا هذاك. مي جو سي كو كل واحد وشنو عنده لي برودوي. دونك انا ملي كنشوف داكشي اللي عندي كامل كل خلاص خدمت فيه شويه تقول وي هذا ما خاصوش لي برودوي بزاف. مي فوالا غنبارطاجي معكم لو مكياج اللي كندير ديرنييرمون اللي درت في الفيديو اللي قبل ويعجبكم بزاف. خليكم معايا. المهم ديرنييرمون اكتشفت واحد لا باليت اللي فريمون عجبتني بزاف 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 هي هادي سي لا نورفينا باليت. هانتوما شوفوا لي كولور ديالها. انا هادي سي ما بروميير باليت ديال اناستازيا بيفرلي. سي لا بروميير لي جاشيت اي فرانشمون جو كومبرون فريمون علاش الناس كتعجبهم لا بيغمونطاسيون. واو فسا كتخدم. اي لو ماكياج اللي غادي نديرو غير بلو بانسو ديالهم اللي كيعطيوه مع لا باليت. اول حاجه اللي غادي نبدا بها سي بيان سور الوجه ديالي ادراتيتو لا روتين دو سوان داكشي كامل مديول. غادي نجي اي غادي نتراسي حجباني. دونك هادي سي تري سامبل سي تري فاسيل كلها وكيدير بلي برودوي اللي عنده وبلي موين دو بور ولا كاين اللي ما كيبغيش انهم يديرهم. بريف انا باش ملي كنديرهم دغيا وساهلين كنخدم هذا لو كريون اسورسي ديالي ديال بينيفيت كتعرفوه زوين فيه مشيطه دو سو كوتي لا اي هاد لو كوتي هذا بيزوتي فريمون زوين. الوغ باش غيبقاو حجباني شادين غادي نجي وغنابليكي هذا سي تري سامبل سي ديك لي ماسكارا ترونسبارون باش كنخليو الحجبان شادين بلاصتهم. بون جيماجين بيان غادي تكونوا لاحظتوها سكو عندي شويه ديال الكحول هابط. بيان سور مكناش نماكيو عويناتنا الا خلينا ديك لو ريزيدو القديم. عرفتي واخا تعياو ما ديماكيو في التالي كتلقاو. الوغ لو فون دو تان اكطويل ديالي اللي كنخدم بزاف ديرنييرمون هو هذا ديال ديور. الوغ لا تانت ديالي انا هي دو دبليو. كندير شويه سور لو بانسو اي كنجي كنابليكي على وجهي. هذا سي لو ديور باك ستيج غادي تلقاوه كيتباع ان بتي بو بارتو فريمون فين ما قلبتيو عليه كنتيو ساكنين في المغرب ولا ايوغ. الوغ من بعد داكشي غادي نجيو غنديرو لونتي سيرن. غادي ندير صراحه غير شويه ديال لونتي سيرن حيت ملي كندير الفون دو ديجا كيبان لي انه كيرطي. بالنسبه للونتي سيرن ديالي عندي هذا ديال تو فيس لا تانت ديالو هي ناتوريل بيج. اي هنايا غادي نجي غنطابوتي غير بصبعي. دونك الا معنا شي ميكاب ارتيست ولا شي وحده اللي غادي تعصب وتقولي علاش طابوتيتي بصبعك غنقول لك لانه لي بيوتي بلاندر ديالي خاصهم يتصلوا. طون الحاجه الا بغيتيو لونتي سيرم ما يدخلكمش هنايا في لي بلي ويدير لكم ديك التشققات بحال اللي عندكم لي ريدول خاصكم دائما تخدموا اون بودر. وانا لا بودر اللي غنخدم اليوم هي اللي كنخدم دائما هاد لا بارتي هادي هي ديال لورا ميرسي اون تانت ترانسلوسيد. ندير دابا ان فيت نطابوتي نخلي عيني الفوق اي جابليك نفس لا بودر. غادي نبدل جوست لو بانسو اي غادي نطابوتي في وجهي كامل. تخيوش انا مشكل الا ما كانش وجهي مقاد ما كنعرفش نصوب عيني. لو برونزور ديالي فافوري هو هذا ديال كلارانس. بحال شتيوه تهرس ودكدك مي il reste لو ميور برونزور ان دي ميور برونزور لانه اللي جربت ديال كلارانس كلهم كيعجبوني حيت عندهم لي سوطون اللي كيجيو معايا.
تحشيو غير هكا صافي نو ميك اب لو تان فريمون مقاد ونتي ما دايراش بزاف ديال الحاجات. جيسبر ماشي بزاف ديال الحاجات. الوغ انسويت دابا غادي ندوزو لعينينا اي العينات ما خاصهمش بزاف، غادي نخدمو دو كولور في هاد لا باليت هادي. اي كوم جي دي حتى لو بانسو ما غاديش يخصنا شي بانسو واحد اخر، لو بانسو ديال لا باليت فريمون جادور. دونك غادي نبدا بهاد لا كولور هادي، غنجيو غناخدها في هاد لو بانسو هكا اللي تيكونوا فلوفي. دونك الا عندكم ان اوتر بانسو بغيتي تخدموه اليزي، مي فريمون هذا يفي لافير. غادي نجيو غادي نابليكي في لا بوبيير، في هاد لا بوبيير هادي. هادي موبيل تاعي ياك، هادي فيكس وهادي موبيل. هانتوما راك توصل لهنا en mouvement circulaire comme ça باش كتستامبيو لا كولور مزيان. تتقولوا لي ان كومونتير شكون اللي بحالي الا ما سالاتش وجهها ما دوش العينيه. الوغ قبل ما غادي نجيو غادي نزيد نستامبي، غنجيو غناخذ هاد لا كولور هادي. هادي سي ان بلو موف فريمون لا كولور ديالو زوينه بزاف. غادي نجيو غنخدمو بهاد لو بانسو بلا بيه، غادي نهز لا انا غنحاول نديرها على لا بوبيير فيكس كامله، وغادي نجي بلو بانسو ديال قبيله، وهنايا غادي نستامبي اللوانات بجوج. الوغ صوبت عيني بجوج، غنجي هنايا في لو راتسيل انفيريور، وهنا غنخصنا بانسو واحد اخر. دونك غادي ناخد هكا ان بانسو بلا اللي غادي نجي نهز بيه هاد 3 اللوانات. غندير فيه في الاول هذا، ومن بعد منه هذا، ومن بعد منه هذا، باش نغلق شويه التحتاني ديال عيني. Alors le même pinceau غادي نجي وغندير هنايا الفوق غير pour avoir شويه ديك ليفي فومي. et bien sûr c'est اللي نجيو نستامبيو. et la dernière touche اللي يمكن نديرو سي كو نزيدو هذا ان غليتر ولا شي حاجه كولوري من الفوق. دونك في لا فيديو اللي دازت كنت درت لو روز، دابا غنجربو لو مو شوفوا باش تبان لكم لا بيغمونطاسيون. c'est magnifique. Et là, un bon coup de mascara. Vraiment pour avoir... Je suis le regardienne. Tada. Alors, je sais pas où ça va être. Ouh là là. Donc, c'est un point de lumière, un bon coup de mascara. Et là, je vais faire le rouge à lèvres parce que je me prêche le rouge. Je suis un peu voilà. Donc, je suis méchant ma خرجتش malheureusement. مي حنايا غنخرجوها غنديرو لو هايلايت. اي شتيوها اي لو روج على ليفر. بون حنا جالسين غير في الدار، ما محتاجينش نديرو شي فول ميك اب ولا شي حاجه. غادي نخدم هذا سي لو بيرن سبايس نتاع ماكس. سي ان روج على ليفر مات سو فورم دو غلوس، مي كيبقى شاد فريمون تري لونطون. سيرت ماشي بحال لوريال، مي هو كيبقى شاد مزيان. Franchement, j'aime beaucoup le maquillage. Je suis d'accord avec ça. Oui, je coule frasna, نطيقو فراسنا، نديرو كلشي راسنا. On n'a pas besoin de واحد اخر اللي يشكر فينا، حنا نطلعوا المورال لراسنا. sinon واحد الحاجه que je voulais préciser في هاد لا فيديو هادي سي كو وي on est en confinement, on passe par des moments اللي هما صعاب بزاف. je dis très bien اننا ناخذوا بالنا من راسنا، on se maquille، نطلعوا لو مورال، مي ما نساوش انها هذه سي فرصه باش نتقربوا من الله وباش ندعيو سيدي ربي ونستغفروا ونطلبوا فوالا سيدي ربي يسمح لنا على اي حاجه درناها خايبه في حياتنا. دونك انا هذه سي ما فاصون باش نطلع راسي المورال، مي شاكان دو نو اي ديفيرون. دونك بحال شتيو مشيت شعري باسكو ما نخليوش هكا. غادي نديرو دي بيتيت بوكل، مي افون ما نجي نخدم لو بوكلور ديالي غادي نخدم عندي هنايا دو برودوي اللي كيبروتيجيو الشعر من لا شالور. دونك عندي هذا نتاع لوريال، بون ان فيت لي دو اللي غنوري لكم تاع لوريال. دونك هذا اباز دو كينوا، اي كاينه هذه لا ميتيك اويل. دونك هذا افي كريم، اي هذا ويل. دونك غنخدم الويل سي بلو سامبل. لا كريم جو بريفير نخدمها ملي يكون شعري فازك، ملي يكون هكا يابس جو بريفير
اي بي فوالا هذا هو الماكياج ديالنا. غادي يبان هنايا بالطو زوين. جيم بوكو لي كولور اي لي شوفو كوم سا بوكلي. Vous voyez, ça donne très joli. المهم دابا بعد ما ماكينا وتقادينا ودرنا كلشي كامل باش نطلعوا الموال، يمكننا دابا نطيبوا لهم الماكله. اي لا غوسيت ديال هذا النهار غادي تكون لازاني فريمون. سينا واحد الحاجه قولوا لي اون كومونتير شحال من وحده فيكم قطعت شعرها سويت لا فيديو اللي شفتو قبل. يامي يامي. دونك غادي خصكم سي تري سامبل، خصكم لازاني. هاد لي طوماط هادو كونكاسي فريمون زوينين بزاف وكينفعوا، وفي رمضان كنديرهم ميم في الحضيره. كندير ماتاشا نورمال وكنزيد معاها هادي كوم سا جو كونسوم با ماتاشا بزاف. اي هادي كتعطي الحموريه، دونك با بوزوا انكم ديروا ماتاشا ديال الحك. اي خاص كفيته. اول حاجه جو بونس سي ان سكري ديال لاصوص بولونيز لان ما كنتش كنديرو، مي غراس ا تيرموميك جي ديكوفير سا. دونك خاصكم ديروا فيها دي ليغوم فاريي. دونك انا غادي ندير هنايا خيزو وغادي ندير بصيله. مي دونك يمكن لكم ديروا لو سيلري اللي هو الكرافس اوسي لا بغيتيو تزيدوه ولا البوارو. دونك هنايا غادي نديروا 200 غرام ديال لي ليغوم، نزيدو عليه زويته بلديه اي غادي نشدو عليه باش دو ان غادي نطحنو. دونك فوالا نوري لكم. دونك نتوما بالنسبه لكم البصله وخيزو خاصكم تقطعوهم صغيورين بزاف. شفتيو القياس ديال التقطيع فريمون خاصو يكون فحال هكا. تشدوا البصله مزيان اي خيزو تقطعوه مزيان. هنا كوم جو دي توجور لافونتاج ديال مسيو موميكس. اي غادي نديرو حنايا هادشي كامل يتشحر بوندون 5 مينوت. الوغ هانتوما تشحر. اي لا خاصنا نزيدو كفته. دونك بور لا روسيت انيسيال دايرين 800 غرام ديال الكفته تقريبا كيلو. بون انا فرانشمون كتجيني بزاف، كندير بوكو موا، كندير واحد 300 غرام بحال هكا. هو القياس نتاع الكفته اللي كندير. دو بريفيرونس انكم ديروا كفته بلا طريه من الاحسن. اي دايوغ ميم ملي تشريو كفته دائما شريو يلاه اللحم هكاك مفروم وانتوما ديروا له العطريه والبصيله ديالو. دونك لا غادي نجي اوب باش نشوفوا القياس. انا ملي كنشري كفته كنقسمها في خنيشات ديال الكونجيلاتور على حسابي. الا كان كيلو كنقسم على 4 اون جينيرال. دونك كتجيني ديك 250 غرام. مي لا جات بون هاد النهار شويه كفته بزاف. اي بي فوالا غادي نشدو عليها بور 8 مينوت. دونك بحال اللي كنقول لكم دائما سي لا ميم روسيت. دونك نتوما ملي غتكونوا كطيبوها نورمال غادي خصكم طيبوا وانتوما كتحركوا لان الكفته ما خاصهاش تبقى مجموعه فريمون، خاصها تفرست مزيان. هادشي اللي كاين. دونك غنتسناوها طيب. اي دو ما با غادي نمشي نرجع شويه لخدمتي. بون لي شيري الا كنتو باقي متبعيني في انستغرام سيروا تبعوني فيه. درت واحد لا فيديو كي ريزوم لا رياليتي اللي كنبارطاجيها معكم هنايا في انستغرام، هنايا في يوتيوب، في انستغرام. المهم انستغرام ديالي هو ليلى الزاوي اوفيسيال. غنخلي لكم هنايا وهنايا اللي كتعطى. عرفتي هاد الايام هادي ملي كتجيك العطشه ولا كتسعر كتقول صافي انا غير كنعطش، ديك الساعات كنمشي كنخلي بسخانتي، ديك الساعات كيدخل لي الوسواس مع راسي. طومي كيبدا الترموميكس يقول لي ليلى راني وجدت. سويبا لا غادي نزيدو لي طوماط كونكاسي وهما عارفين. بون حضروا راسكم لان كتكون هذه سخونه. هانتوما شوفوا الكفته كيفاش كتفرست فريمون كتفرست مزيان مزيان مزيان. دونك غنجي جوست نحرك. اي الوغ بحال اللي لاحظتوا هما كيديروا الكفته بزاف ومطاشه قليله. انا كتعجبني مطاشه بزاف والكفته قليله. دونك هاد لي طوماط كونكاسي هما اللي كنخدم لي وليتكم قبيله توت مارك كونفوندي كيف ما بغات كل مارك كلهم زوينين. اي راه هادي فيها 400 غرام. الوغ كنزيد وكنعمر هذا غير تقريبا ماشي النص ديالو، ما حد هكا بالماء لان هما في لا روسيت دايرين في لا روسيت هما كيديروا لو فان بلون. دونك انا قلت ديك فاطمه يكون لو فان بلون غادي يكون الماء. غادي خصنا قياس معلقه ونص ديال الملحه. طحنت لي بزاف. يلا بعد طحنت اللي عندي كامل قلت لكم سا سي سور انني غادي نديرو. دونك لي بزاف دايرين نص معلقه حتى معلقه على حسب كل واحد. انا غادي ندير نص معلقه.
اي الا كيعجبكم كنور زيدوا كنور. انا جادور المذاق ديال كنور. جو سي كو بزاف اللي غيقول لي ما مزيانش داكشي كامل، مي انا جادور المذاق ديالو. دونك غادي ندير كنور وغادي نخليه هادشي يميجوتي فريمون على عافيه مهيله. دونك هنايا فريمون ماشي مجهده بزاف من لمده 20 دقيقه. دونك نتوما فوق البوطه ديروا عافيه مهيله، غطيو عليها وخليوها 20 دقيقه باش داكشي فريمون تميجوطه مزيان ويتخلطوا العناصر كاملين بعضياتهم. وإلا بغيتو يمكن لكم تزيدوا شويه نتاع لي زيرب دو بروفونس في هذا. ولا عندكم ورقه ديال سيدنا موسى كان احسن. اي بي فوالا لا صوص ديالنا طابت. عرفتي واحد الريحه عاطيه في الدار. يا سلام سلم. اي ان فيت واحد الحاجه واحده اخرى بالنسبه للماء، اون دي ريزون علاش زدتها ملي كندير باغ اكزومبل سباغيتي راه كنتبع لا ميم روسيت لانها بولونيز، ما كنديرش الماء باش لازاني يلقاو فين يطيبوا، لان اوبس لي لازاني ديالي ما كنسلقهمش قبل. واش بريفير نكون لا صوص تكون شويه ميها ولا شويه خفيفه كو انني نسلقهم. اي ناس نقص دابا غادي ندوزو لا بيشاميل. دونك هاد لاصوص هادي ما كتجيش دقيقه، كتجي خفيفه ماشي بحال لا بيشاميل كتكون شويه قابطه. دونك غادي خصنا يطرو ديال الحليب. بالنسبه للناس اللي ملي كنعطيوهم لا روسيت ديال الترموميكس كنقول لكم باغ اكزومبل 1000 غرام ديال الحليب، راه ماشي انا كنغلط، مي ترموميكس داير كلشي غرام، ما عندوش لو لتر في الحساب. غادي خصنا 80 غرام ديال الزبده، وغادي خصنا الفورس ديالنا اي بلو بريسيزيمون 100 غرام ديال الفورس. قول هو قياس نتاع 4 ديال المعالق، 4 ديال المعالق كبار درت الفورس بارتو. معلقه ديال الملحه، شويه ديال الكوزه وشويه ديال الابزار. دونك غادي نشد على كلشي مده 12 دقيقه. نزيدو عليها لا صوص بيشاميل ديالنا. هانتوما شوفوا لا تكستور، شتيوا فريمون ما تخيلهاش كاع. But there were bad days too, and I know love is like the phases of the moon. And I know you would say I gave up way too soon. So it's gone, now we both moved on. Oh, that's la la life, that's la la life. Baby, let it be, enjoy the memory. Oh, that's la la life, that's la la life. ديالنا هي دي وجدات. غادي نخليوها تقريبا واحد 15 ل 10 دقائق هكاك على ما تبرد شويه، لو طون اننا نوجدو الطبله ونقادو الطبيصلات وديكشي كامل. جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم. المهم هاد لا روسيت نتاع لي لازاني الي انغاتابل اي لذيذه بزاف، سيروا جربوها. ما تنساوش تبعوني في انستغرام ديالي اللي هو ليلى زاوي اوفيسيال، غنخلي لكم هنايا. فوالا جو بارطاج فيه بزاف ديال الحاجات. اي pour finir هادشي كامل. جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم، يكون لو لوك عجبكم، اي سورتو واهم حاجه تكون لونفي انكم تنوضوا اي ديروا ان بتي بو دو ميك اب. دونك جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم، عطاتكم لونفي انكم ديروا بزاف ديال الحاجات كنتو عكزانين عليهم. انا دو ما بار فريمون كتشجعوني بزاف باش انني نماكي نبقى تشعر داكشي كامل. كنقول اوكي كنانكوراجي راسي باش نانكوراجيكم نتوما، اي سا مي في انورمون دو بيان. اي دايوغ حيت كنقول دائما ملي كنكون بالبيجاما وما لابساش مقاد وما دخلتش للكوزينه بحوايجي، راه ما كنطيبش مزيان. خاصني ندخل للكوزينه بحوايجي باش نطيب شي حاجه زوينه. كنت بالبيجاما غيكونوا غير ساندويتشات. فوالا جو في دو غرو بيزو، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلامه. واحد الحاجه واحده اخرى نسيت ما قلتها لكم، سي كو ان شاء الله يا ربي غنديروا فيديو 3 نوبات في السيمانه بحال دايما، الاربعاء والجمعه والحد، مع 3 ديال النهار. لا 3 ديالي شحال هي ديالكم؟
الثلاثه ديالي هي جوج ديالكم، دونك فوالا مع 4 ودي مع 3 ديال النهار.